عليكم اصدقائي، لاباس عليكم؟ صحه بخير، تكونوا بخير. معكم الياس من مدينه مكناس. كنقدم لكم السوق هذا النهار هذا وتشوفوا شنو كاين معنا هاد الجوجه ديال الريمبو. هذه هي جوجه صلاحه، هذه تذكر في 2019 ونتو 2020 فايتها خدامه جوج المرات. المره الاولى عطات جوج، المره الثانيه عطات 4. اللي بغاها مرحبا، الثمن ديالها 700 درهم. المهم باش ما نطولش عليكم غادي نخلي لكم تشوفوا معايا السوق وتشوفوا شنو كاين. نتمنى عليكم تدعمونا باللايك والكومونتير، وما تنساوناش بالبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. ما نطولش عليكم وشكرا لكم بزاف على المتابعه. فهمتيني. وكيف ما كتشوفوا الاصدقاء كاينه هاد الكوبله هادي هي ديال الدجاج، هو الدجاج فريزي. نور الدين، شنو السميه ديال هاد لاراس؟ هادي مكسيكي. لاراس مكسيكان، ها هي كما كتشوفوا حتى هي فريزي. غادي نسيوها كما كتشوفوا الفيجي، الكليطه ديالها هي كتشوف. نجيو نقربوا لها وجهها كما كتشوفوها انتما. سبحان الله كي دايرين، الشليش كي داير. وراه التكيه 500 درهم. ها مولاو، هذا هو التكيه راه هو. انتما كتشوفوا هذا هو التكيه. تيقول مولاهم فيهم 500 درهم. هاد الجوجه هادي لا والو، بهاد الساعه مازال كان شي حاجه تبادلنا فيها. ها هو راه هو عارفني وانت عارفني دابا. ها والله تنخليها. وكاين غندير لها داك المسرح ديال 6000 مزيان. سيدي غير تخدم ترتاح مع راسك. خاوي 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 خاوي. ها صافي دابا نحطها ان شاء الله. دابا نحطها ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما الجوجه زويونه ونوضيه، ما كاين لا مرض لا حتى شي حاجه. تيطلب مولاهم فيهم 500 درهم. هانتوما خاين نور الدين الا سمحتي عافاك. خويا تسالي وعاد عطيني نميره التليفون باش نحطوها للناس. كما كتشوفوا كاينه السليعه شي نوع. ها 240 كاينو القفوزه، هما القفوزه صغيورين. خاي نور دعم فيك نميرة التليفون باش الا بغاها شي واحد. 06 17 25 24 50. ها انتم السميه نور الدين لوزين. هانتوما اللي بغا هاد الكوبله هادي هو داير لها 500 درهم. هو ثمن زويون، والله يسخر الجميع. شكرا خاي نور الدين. كاينه الاصدقاء واحد الكوبله ديال الموانو، شي حاجه واعره. ها هي الموانو، شي حاجه اللي قليله ونادره في الطيور، ما كاينش بزاف هذا الموانو هذا. ها هي كوبله خدامه صلاح كارونتي عند الصديق مولاها استاذ زويونه. الجوجه عنده تيطلبوا فيها 230 درهم، 4600 ريال. شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي نادره وزوينه. هانتوما الاصدقاء اللي بغا هاد الجوجه هادي 4600 ريال. نميرة التليفون 0621 15 06 13. الياس مكناس. هانتوما الاصدقاء شي حاجه زوينه، شي حاجه مليحه، شي حاجه واعره.
انتم الاصدقاء كما كتشوفوا هما النباتات، انتم داكشي زويون. الثمن ديالهم تيقول فيهم مولاهم 10 دراهم. فوجات كاين هذا داكشي زويون تبارك الله، تيقول مولاهم فيهم 1000 درهم. شوفوا الوصف الالوان، كما كتشوفوا عنده النباتات داكشي متنوع. هاولا في النبات شي زويون تبارك الله. وكما كتشوفوا هانتوما الا بغيتو شي حاجه هانتوما سولوا فيا. نمير التليفون ديالي 0 الصادات ديالو حط نمير التليفون الا بغاو تقدموا شي حاجه 06 120 33 73 72. وهذا فيها احمد الالوان هذه كما كتسمعوا هانتوما احمد، واللي بغى شي حاجه يتصل به، راه كيبيعهم ب 10 دراهم. زويونين لهم ثمن زويون. والتصنيفات هذا هما ديال الطيور وداك الشيء 20 درهم. ها ما كتشوف هو عنده حتى هاد البيروشات. ها هما كاينين هاد البيروشات هادو، الكبار تيقول فيهم 16% والصغار شويه عليهم تيقول فيهم 70 درهم. هانتوما كتشوفوا مع البياسات الكبار. هنايا عنده هاد الكورة، هادو صغار منهم شوية، هادو 80 درهم وهادو 70 درهم. هادشي هما كتشوفوا، هادشي زويون. حنا عجبتنا هاد النبتة هادي. انتما كتشوفوا زويون هادشي، انا عجبني حموقني هادشي، ورود الالوان الشواع. خلاص النميرة ديال الصديق هي هذيك اللي عرفت عليكم ديال احمد، ونميرتي التليفون هي 0621 15 06 13. الياس مكناس. الله يسخر. وكيف ما كتشوفوا الاصدقاء كاينين واحد الشجنه ديال البيروش، هانتوما اللي بغاهم هو الصديق ديالي كيبيعهم. هانتوما انا نوريكم شوفوا شنو كاين. ها هما فريقات تقريبا راه داخل، كاين اللي قريب للوجاده. تبارك الله راه كاينات واعرين الكياسات الخفيف. هما هادو اللي هذا هو اللي عطيت فيهم داكشي اللي قلت لك. وما هذا الحبيب انا اللي كنت سايتها سالي وعاد نهضر. ديتيهم الثمن ديالهم تيقول فيهم مولاهم 70 درهم للبياسه، وكيقول بالنسبه اللي بغى الجمله يخليهم لهم 13%، 65 درهم للبياسه. المهم انا غادي نشد لكم نمير التليفون ديالو اللي بغاه يتصل به. عطيني نمير التليفون ديالك. 0649
56 63 05. 600. عبد العليم كناس برج مولاي عمر. ها انتم عبد العليم كناس، وهذا النميره التليفون وها السليعه اللي بغى شي حاجه يتصل به. كاين هاد البياسات عاوتاني هاد الكانار، ها هما الكانار هادو الثمن 120 درهم واللي 100 درهم. هذا الصفر هادو ها هما الثمن ديالهم 120 درهم من البياسه، وتا هما اتصلوا به الا كنتو باغيين شي حاجه جمله، تا هو تيبيعهم حتى بالجمله، وديك الساعه اتصلوا بهم يقصيو معاه ثمن الجمله، وهادو 100 درهم من البياسه. ها هو الثمن هو الثمن. النمره التليفون هي النمره التليفون، لقاش هو مول البيروش عبد العالي. هانتوما كتشوفوا هادو 100 درهم، هادو 100 درهم، وهادو 120 درهم، والبيروش 70 درهم، والثمن الجمله 65 درهم. وكاينه هاد جوج نشيوات هادو، ها هما كتشوفوا، ها جوج متساويات، جوج متساويات، جوجة. هانتوما كاينين هادو، ها هما الكرونتوا، باريزيان مع البادوفان، ها هما. شحال الثمن الشاف ديالو؟ هذوك راه باعهم لواحد 6500 درهم. الثمن ديالهم 1500 درهم. هذا باش خداهم السيد، يعني راه الا كانت شي حاجه راه غادي يعطي له زياده، يا غادي يتفاهم على الثمن هذا. المهم الثمن ديالهم 1500 درهم. هما بياسات مخينه، راه واجدين، راه كبارين هادو. والنمره هي النمره ديال عندهم، اللي بغاهم يتصل بها. شي حاجه مرحبا نصاوبوا معاه. نخلص النمره التليفون ديالي هي 0621 15 06 13. ناس الياس، الله يسخر. كما كتشوفوا الاخوان كاين واحد الخطط ديال السيامو، ها انتما هاهي كما كتشوفوا خطط زوينه، دار انتيوا ودكير لا راس بيربا وامهم وداك الشيء. هادو مازال غيكحلوا الوجه. عزيز ربعة له ربعة. باش نملو الجمله اخويا بشحال؟ 7000. كما كتشوفوا الاصدقاء هما الثمن ديالهم تيقول فيهم هو 600 درهم. هانتوما الاصدقاء هادو انتيوا ودكير 600 درهم من البياسه. اللي بغاهم مرحبا، نخلي لكم نمره التليفون ديال الصديق باش اللي بغا يتعامل معاه. هادو راه 600 فيكس، هذا لهم 600 درهم فيكس الاصدقاء. خليها مرضي عافاك النمره التليفون الا بغاهم شي واحد. 06 56 45 36 08. 600. امين. هانتوما الاصدقاء الثمن هو الصديق خلى النمره التليفون ديالو، اللي بغاهم يتصل به. راه عنده قطيطات، واللي بغى راه عنده شي حاجه حتى في الدار. هاد الجويجات الكنار 400 درهم كبيره واجده. كير هانتوما كما كتشوف هاد الجوجه هادي ب 400 درهم. كير موزه جويجه زوينه. عطاوني 2400 راه عنده 3 شهور. تيقول مولاها فيها 400 درهم وخلاص. راه هو مول القطيطات. هانتوما القطيطات اللي تحت هو هذاك، يعني النمره التليفون هي يعني اللي بغى يتصل به. هاد الجويجه انا بعدا عجبتني زوينه. هاد الكير واعر، كير كي داير غزال. هانتوما الاصدقاء كاين حتى الهامستر، هو بالشبيكه ديالو بالعشيش ديالو كلشي. راهي انت ورايا كاينه لتحت. ما عرفتش واش كتبان لكم ولا ما كتبانش. شحال الثمن ديال البياس؟ 40 درهم. 40 درهم. هانتوما
هانتوما الاصدقاء اللي بغا هامستر هي ب 40 درهم. هو خلاص عندهم فيز عنده كلشي. اخي بحال هي او دابا شي واحد السيارة خلي النمرة التليفون عافاك باش الا بغاهم شي واحد. 06 38 37 12 07 سميه مهدي. هيا الصديق سميتو مهدي، وانتم كتشوفوا عنده بياسات ديال الهامستر اللي بغاهم مرحبا. يلا الله يسخر الجامع. الزبرة هادي واعرين عجبانو واعرين. هانتوما اصدقاء كيف ما كتشوفوا واحد العشوشه، هادو العشوشه زوينين، بغيت نصورهم لكم حتى نتوما تاخذوا فائده وتعرفوا شنو كاين. فهمتيني. هانتوما كتشوفوا الاصدقاء، هانتوما هذا ديال الكالوبسي، هانتوما كتشوفوا كما كتشوفوا كبير تبارك الله واعر بالبواني ديالو بالمسائل بالبلايص ديال التنفيسه. هانتوما كتشوفوا هانتوما بالبواني ملي كتحلوا، هانتوما من الفوق ملي كتطول هانتوما دايرين هكذايا. هانتوما كتشوفوا هو كبير واسع. هذه البلاصه ديالو المجير. هانتوما عنده المجير تيخرج. شنو المجير ديالو؟ المجير ديالو كتشوفوا كيتسد هكايا ادميه زوينه. هذه 70 درهم، هذه الكالوبسيت 70 درهم. ندورها لكم ما كتشوفوها، هي 70 درهم هذه الكالوبسيت. وكاينه هذه هي ديال البيروج هذه ب 900 ريال 45 درهم. شفتيهم؟ هانتوما الصندوقه ديالو هذا ديال البيروش ب 45 درهم. هادو عند الصحراوي اللي في المدينه اللي في تحت الهديم بحال غادي الروامزين فين كاين داك مول البيتزا مع داك الدرب ودخلوا كاين المحل ديالو تمايا هو اللي تيبيع هادو ديال البيروش كما قلت لكم 900 ريال والاخرين 1400 ديال الكالوبسي. كاين هاد البياسات هما ديال الزبرة، يمكن هي جوج هنايا فوق. شحال هاد الزبرة؟ واش بالقفيز ولا بلاش؟ بلا قفيز. هانتوما هاد الكوبله هادي ديال الزبرة ب 6000 ريال 300 درهم، وهادوك راه ولادها دوك الجوج، هذا هو البيض هذا وهذا اللي فيه وراه هي حاطه 4 البيضات تبارك الله. هما اللي تيبانوا لكم راه حاطه 4 البيضات 300 درهم. هانتوما تيطلب فيهم مولاهم 300 درهم. 6000 ريال تيبيعهم اخايا ب 6000 ريال. قال لك راه عندها هي ولادها وعندها 4 البيضات لداخل عاوتاني بيضه عاوتاني. لا شكرا على واجب. هانتوما كما كتشوفوا السيد راه هو مول، هانتوما كتشوفوا راه هو اللي عنده المحل ديالو كما قلت لكم في حدا الديم بحال هابط الروامزين دوك المول البيتزا قبالة البنك الشعبي، داك الدرب المقابل للبنك الشعبي هذاك تما عنده المحل. هانتوما كتشوفوا عنده حتى القفوزه بالاشكال. هادو دايرين شي 16%، هادو ديال 3 د وكالات 16%، هادو ديال 2 وكالات 50 درهم، هادو 45 درهم. هانتوما كتشوفوا زعمو ثاني هو كاين الفيشر 400 درهم الكوبل. ها هو
هذا فيشر 400 درهم الكوبل. أول بيروش 80 درهم وكاين 70 درهم. عاوتاني خرجات الشمس سخونة. الله يسهل الله يسهل. نتوما كما كتشوفوا هادشي اللي كاين الفضاء، كاين هو البيروش ماشي مشكل. هاد البيروش هذا ديال عصام اللي في سيدي عمر، المحل ديالو السلعة ديالو، اللي بغى شي حاجة منو تا هو. ها نتوما كاين الكالوبسيت تا هو، ها نتوما اللي كتشوفوا كل حاجة وثمنها. سولو عصام انتما كاين عاوتاني البيروش. مازالين فراغ. وهاد البياسات هاد الكالوبسي تاع خير البويض هادو لا كوب. يقول لي كوب الثمن ديالها بشحال هطا 1100 هذا الثمن ديال هاد الكوبله هادي 1100 درهم 22,000. ولكن شي حاجه زويونه. كاينين هادو هادو الثمن ديالهم 70 درهم البياسه. خلاص نمير التليفون اللي بغى باش نعطيه لي ديتاي ديال هذا الدري الصديق فين جا فين من هذا الشيء. النميره ديال التليفون 0621 15 06 13 الياس مكناس. هانتوما كتشوفوا الاصدقاء، كتشوفوا شنو كاين، وكنتمنى انكم تدعمونا باللايكات ولي جيم وما تنساوناش فهمتيني، لان كنضربوا في هادشي تماره فهمتي، كياخذ هادشي الوقت وكياخذ بزاف د الوقت. بغينا ندعمكم عافاكم تدعمونا بجيم ولي كومونتير وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم نتوما باش نتولعوا حنا كاملين ونستافدوا حنا كاملين، وان شاء الله كما كيقولوا تزيدوا تدعموني باش نزيد نعطي الاكثر نزيد نعطي الاكثر. شكرا لكم بزاف. ما دارش بزاف ديال الفيديو غير داكشي تحليله ماشي مشكل. كما كتشوفوا انتم الاصدقاء معنا غريسات مول الغرس عاوتاني مول النباتات، عنده داكشي زويون انتم كتشوفوا. ها هو جبل الورد هو ديما تيكون هنايا في السوق ديال الطيور، ديما تيجي هنايا في الصباح كما كتشوفوا. عنده السلعه داكشي زويون والسيد معقول مولاها. ديما حنايا كنشريو منه، ديما كناخذو منه، تيتعامل تيدير حتى الثمن مناسب، ما تيكثرش بزاف. هي المهم هادو ديالهم هو 260 واخرين يمكن حتى هما 260. الاغلبيه في هاد الاثمنه 300 المهم 20 درهم شي حاجه كاع تكون 25 درهم شي حاجه كاع زوينه وكبيره. والورد هانتوما كتشوف
كيف ما كتشوفوا الاصدقاء هما معنا بياسات هنايا ديال الابيض في الكنار. هو البيض مطربش، والبيض عاوتاني انت فيهم داك الطريشات اللي فيهم الصفرة، انت في اللافان ديال جناحهم فيهم الصفرة. المهم هما بياسات نقيقين، هاد البياسات ديال 3 شهور تيقول فيهم مولاهم 200 درهم للحبة. ها هما كما كتشوف هما هاد البياسات هادو 200 درهم. جا واحد عطاني فيهم 3200 وبدا السيد ما عندوش كما كتشوفوا هاد البياسات هاد الصفر هادو اورانج هادو 120 درهم. خوت البويض هذا خوت هاد البويض هذا انت. المهم هادو 120 درهم تيقول فيهم 120. هاد المجلجين هادو 90 درهم وهادو 90 درهم. هانتوما كتشوفوا كاينين هاد البياسات هادو هما نقيقين وزويونين. السلام عليكم. الله بخير. بياسات نقيقين، اللي بغى يتولع واللي بغى يربي تبارك الله راه زعما راه داك الشيء راه في المتناول. نتوما كتشوفوها مع عاوتاني واحد اخرين. هاد السلعه كلها ديال واحد جوج ديال الاصدقاء تبارك الله عندهم فريقات ديال الكنار زويونين. هادو ب 90 درهم وهادو ب 90 درهم. ها هما باش يبانوا لكم، ها هما هادو ب 90 درهم. هذا 90 درهم. وهادو قلنا 120 درهم. الصوفر 120 درهم ها هما. وهاد البويض هادو ها هما اللي قلنا شفناهم، هادو قلنا 200 درهم من البياسة. مرضي عافاك فتي النميرة التليفون ديالك باش خويا اللي بغى شي حاجه خويا 06 11 56 40 59. السمية البساتين عين سلوقي. لا سكنه في عين سلوقي. سميه منير النجار اللي جا عندي العين سلوقي راه. مرحبا انتم الاصدقاء. ها انتم السيد راه من مكناس وكيسكن في عين سلوقي سميتو منير، وهاد السلعه راه ديالو سلعه نقيه. ها انتم اللي بغى يوصل للدار ها انتم عيطوا له وتواصلوا به، راه عنده سلعه نقيه وزويونه، واللي بغى شي حاجه الله يسخر. لا باسيونس مزيانه، وكاين هذاك اللون وكاين هذاك اللون. بحال هذا راه دار دابا بغيت المقران ولكن هذا ما فيهمش الهاء. لا راه خاطر عارف صرفي وغادي نمسوا هذا الله على ورد كي داير هذا فيه الغوز كي داير. فين اللي بغيت؟ غادي تعطيني هذا وغادي تعطيني هذا الغنباش. سير عطيها ولدي هذيك الوضره. هذاك غنباش. غنباش. حتى الغنباش هذيك راه وراني هذيك حسن. عطيها هذيك. غير اللي غتشوفوا هذه وقيله. راه نشوفوا هذيك. سيدي عجبتك الحاجه انا. هذيك. اللي عجبتك دابا. عطيني هذيك. هاي ديالها. تبارك الله هادشي زويون. هو مازال الصنبور الكروي اللي الكروي وهاد البيض. كاين واحد الذكير، ها هي واحد الذكير بيض، ها هو كبير واجد، ها هو بيض. شحال هاد الذكر هذا؟ الذكر بيض؟ الثمن ديالو 250 درهم داك الذكر الابيض. وديك النتيوه اللي معاه نتيوه صغيره شي شويه. نتيوه ديال المالين. والنتيوه شحال الثمن ديالها؟ 130 الثمن ديالها 2600 ديال شهر جوج. قالك عندها 6 شهور. وهاد الفريخات هادو هما ديال الكنار. ها انتوما هادو ب 6000 ريال. ها انتوما بالقفز بكلشي ب 7000 ريال. ها انتوما ها القفيز
هادو راه واجدين، قال لكم لهم راهم واجدين. ها الثمن ديالهم 6000 ريال على رجليهم و7000 ريال بالقفص. وكاينين هادو ها صافي. كاين عاوتاني هاد الفريخات هادو هادو ب 6000 ريال، 300 درهم، 150 درهم. كرواجتو تيغني هانتوما كتشوف. بياسات زويونين. خلي النميرة التليفون ديالك. 06 12 79 62 99. سمية أنوار. اللي بغى شي حاجة مرحبا الخوت. مرحبا. بارطاجيو لنا العشاء القناة ديالو وديروا الابوني وتعاونوا معاه مسكين. ربي يخليك. راه تيسهل الولاعة وكذا بالبيع والشراء. لا يسخر. الله يسترك اخاي، شكرا بزاف. كما كتشوفوا الاخوان هما الصديقه، هو عنده هاد السلعه وهي نقيه. هي اللي بغى شي حاجه يتصل به يتلاقى به ويتولعوا. الله يسخر الجميع. كما كتشوفوا عاوتاني الاصدقاء، كاين واحد بياسات هنايا ديال الكنار، كنار ديال الابيض والكنار اورانج، كنار مجلج. كاين اشكال والانواع ديال الكنار، كاين حتى المزيق السيترون كما تشوفوا. حنا نزيدو اخويا جلال الفاسي. ها انتم السلعه ديال جلال الفاسي. ها انتم الاصدقاء كيف ما كتشوفوا، ها هما كنارات. كاين الابيض، انتم كاين الصفر. هما بياسات زوينين تبارك الله ونقيقين هما. بياسات نقيقين. هما عاوتاني هذا اورانج، هذا اورانج مطربش. هاد البياسة عاوتاني هو بياسة في الابيض طربشة. كاين هذا المزيك سيترون، ها هو راه باين كبير. كير زوين ونعجبني انايا. عنده الباق في رجليه مع التغيير، هو الباقي ناعم ما عرفتش. كاين موجود بغيت البيض راه غير لا ما عرفتش. جلال اجا اخويا هضر معايا باش نسمع الاثمنه. اجا اخاي باش نسمعوا لنا. انا خويا قول لي هاد البياسات هادو هما البويض، ها هما اللي فيهم طبعه في الراس، هادو شحال؟ هبط خويا 170 درهم اخويا. 5400. ها انت هاد البياسات هادو البويض اللي فيهم طبعه في الراس. كلشي صنبور هنايا، راه غير صغار باش نكونوا متفقين، راه غير صغار هنايا. هادو 3400 للبياسه ياك، هادو كاملين 3400 للبياسه. هانتوما هادو شي على شي 3400 للبياسه. وهاد الواجدين هاد بوطربوش هادي اللي الفوق نتوما كار اخويا إلياس. هذا ذكر. الثمن ديالو 230 درهم. هذا 4600. وهذا الابيض هذا نتوما ولا ذكر حتى هو؟ ذكر حتى هو. الثمن ديالو 250. 5000 ريال. داك الابيض راه هو اللي لتحت 5000 ريال. وهذا البسكوي هذا ولا كار اخويا إلياس. حتى هو ذكي، حتى هو ها هو. الثمن ديالو 200 درهم. الثمن ديال هذا 200 درهم، ها هو 200 درهم. وداك الصفر العادي الغامه اللي بقى هادو غير بلديين اخويا إلياس. هذوك جوج بياسات صفر هما غير بلديين. 3000 150 درهم للبياسه هذوك البلديين. وهذا ذكير المزيقه هو اللي قلت لكم سيترون. تهلاو لنا خويا إلياس. ربي يخليك اخاي باللايكات ولي كومونتير. تهلاو لنا في إلياس باللايكات والكومونتير. ربي يخليكم وربي يخليك اخايا خويا جلال. إلياس تهلاو لنا فيه. قول لي الثمن ديال هذا المزيق. اخويا إلياس 300 درهم. هذا 7000 ريال. 250 اخويا إلياس. 6000 ريال 300 درهم.
انتما كتشوفوا دو بياسو. هاد الكرغليين هادو ديال الاكاط اخويا 250 للجوج. هادو 250 درهم للجوجه ديال الاكاط. هو فيهم الاكاط برونز وهاد الاكاط اورو. هذا السيترون هاو كما كتشوف. هادو 250 درهم للجوجه. الصديق راه من فاس. هذا راه الصديق ديالي وكيجي من فاس. كيجي من فاس. انتما كما كتشوفوا البياسات اللي كيجيو انتما هادو. خاي جلال خلي نمير التليفون ديالك الله يسترك. اخويا الياس 06 67 85 12 40. كما نتوما سمعتوا هذه نمير التليفون. انا كما قلت لكم الصديق راه من فاس. اللي بغى شي حاجه بالنسبه للاصدقاء اللي في مكناس رانا نتكلف لكم، ولا بغى شي واحد من فاس راه وحدكم. الله يسخر للجميع. شكرا. تهلاو لنا خويا الياس بلايكات. تهلاو لنا خويا. شكرا. وكيف ما كتشوفوا الاصدقاء معنا واحد جوج نتيوات وحيده. نتيوه ديال البادوفان ونتيوه باريزيان. كما كتشوفوا المليح تبارك الله. شي حاجه واعره، شي حاجه ناضيه. عجبها حالها. تشوف هذه مزيانه طابع داك لا بعد من يشبه شي يقولوا هذه الماركه. هذاك الكنار بادوفان وحده كنار تما باريزيان. نساو الذكر هذه؟ لا جوج نساويها. هذه خصهم الذكر ديالهم ولا دير لهم كيما درتي. ولكن الا درتي بحالهم عاوزاني يخرج داك الشيء زوين. فهمتيني؟ درتي شي حاجه عاديه يخرج داك الشيء بلدي. فهمتيني؟ الهضره ديالك كيداير بحال لا يمكن ما تيهضروش هادو. تيهضر حتى هو بحال الكنار. بلدي هو بحال الكنار. هو راه كنار. كنار هذا كما قال لك راه ماشي كنار. كنار غير هو مهجان. فهمتيني؟ مستنسخ يعني. هذا الديكور هذا ديال الديكور. تشوفها فيه زويونه. هاد جوج نشاوي اللي بغاهم الثمن ديالهم 1000 درهم للوحده. الثمن ديالهم 1000 درهم من الوحده. اللي بغاهم يتصل بيا 0621 15 06 13. الياس مكناس كما كتشوف. كاين نتيوه قلت لكم ديال البادوفان وكاين نتيوه ديال الباريزيان. هما بجوجهم واجدين وشي حاجه مليح، شي حاجه زوينه. والدري اللي كيبيعهم صديق ديالي ومعقول عنده داكشي زوين، يعني ماشي اول مره تيجيب ولا شي حاجه. يعني ديما كاين في السوق، ديما حاضر وديما عنده داكشي زوين. الله يسخر للجميع. المهم انا كما قلت لكم نمير التليفون 0621 15 06 13. الياس مكناس. كما كتشوفوا الاصدقاء كاين واحد الكوكلايه ديال الريمبو. ها هي الانتوايه اللي من هنا والذكر هو اللي من هنا. كتشوفوا شو اللوينات كي دايرين. مستوى زويون. الجوجه ديالي الجوجه صلاحه. الجوجه فرخات جوج المرات. التفريخه الاولى عطات فيها جوج والتفريخه الثانيه عطات فيها 4. الثمن ديال هاد الجوجه 700 درهم. اللي بغاها مرحبا. نمير التليفون 0621 15 06 13. الياس مكناس. الجوجه صلاحه الجوجه ديالي هاد. واللي بغاها مرحبا. هاد الذكر هو اللي لتحت وانتوا هي اللي الفوق. الثمن ديال الجوجه 700 درهم. والصلاح والكارونتي. الله يسخر الجميع.
كاينه الاخوان هاد الانتواء هي ديال الرازه البيضاء. هي راه يلاه اليوم البارح قال لك مولاها حطات البيضه الاولى ديال البيضه ديال الريح البيضاء خاويه تيطلب فيها 300 درهم. هاد الانتواء هادي البيضاء كيطلب فيها 300 درهم. انتواء الرازه ها هي واجده. وكاينه الانتواء اللي تحت منها ها هي. هاد الانتواء هادي 200 درهم. الانتواء هادو راه جوج انتواءات. الانتواء التحتانيه 200 درهم عندك. الانتواء التحتانيه 200 درهم والانتواء الفوقانيه ديال الرازه 300 درهم واجده. نمير التليفون 0621 15 06 13. الياس مكناس اللي بغى شي حاجه مرحبا. السلام عليكم الاصدقاء. كيف ما كتشوفوا كاينه هاد الجوجه هي ديال الكالوبسيت. ها هي جوج زويونه. ها هي هانتايا جوج عاد جوجات كما كيقول لك الصديق مولاها. هذاك راه ولد هذاك. ها؟ هذاك راه ولده. لا. هذا راه يكون كبير عليه. عنده 3 سنين. هذا غير عام ونص تبارك الله. هذا كيطير. جوجة زويونة تبارك الله. الثمن ديالها مولاها تيقول فيها 700 درهم. شحال الثمن ديال هادو يا هشام؟ 800 درهم بوحدو. 800 درهم بلا قفز يخاوي على رجليهم. بالقفز بكلشي 1000 درهم. وبالقفز بكلشي 1000 درهم. هانتوما 75 سايب بلاتي ها هو يعطيكم النمره التليفون 06 75 13 90 19. سميه هشام. هانتوما الا بغيتوها القفز هانتوما كتشوفوا بالقفز بكلشي 1000 درهم. ها هو الصديق هشام. هانتوما كما كتشوفوا الطويره راه هشام راه الصديق ديالنا ومعقول حتى هو اللي بغى شي حاجه مرحبا. مرحبا. هانتوما كتشوفوا هذا هو القفز. الا بغيتوها الجوجه بالقفز بكلشي ديالها 1000 درهم. الجوجه على رجليها 800 درهم. والله يسخر الجميع. كما كتشوفوا معنا الاصدقاء كاين هذا الكوتشو انديان. شحال الصديق ديال الكوتشو انديان؟ شحال؟ 90 درهم الحبه. هانتوما الاصدقاء 90 درهم الحبه. ياك 90 درهم الواحد. هانتوما الاصدقاء 90 درهم الواحد. مربيهم نتايا في الدار؟ مربيهم انت في الدار؟ عندك حتى ولادهم؟ ايوا مزيان هادشي زويون. قول لي انت من مكناس؟ عندك التليفون يصونيو عليك الا بغاهم يصونيو عليك الناس. يلا فتي نمرة التليفون ديالك. بابا النمرة تليفون 06 17 79 35 31. السميه؟ عبد الغني. هانتوما السميه ديالو عبد الغني وهو حتى عنده هذا الكوتش انديا. هانتوما اللي بغى شي حاجه يتصل به راه عنده داكشي زويون. ها تبارك الله زويون. الهامستر. الهامستر. هانتوما اللي الاصدقاء راه تيسكن في الكناس. هو الصديق راه عنده سلعه نقيقيه. وانتم اللي بغى شي حاجه يتصل به. راه النمره التليفون ديالو حطيتها لكم. اللي بغى شي حاجه يتصل به. ثم هاد الجوجه هادي راه زويونه. هادي عجباتني هاد الجوجه هادي تبارك الله. الله يسخر. الثمن اللي داير لهم راه ثمن تا هو زويون. وراه قال كاين يقاد فيهم. واللي بغى شي حاجه يتصل به. يلا الله يسخر.